انت ما كنتش طول تتجوزني، انت ما كنتش تحلم بيا. انا كان متقدم لي الاستاذ الدكتور الطيار السفير المهندس فتحي الباب. ايه يا وليه مش كده؟ ده زي جوزك يعني. هتلاقي بومه معششه فيه منك كده على الراجل عشت وعلى العيال وقلبها لهم غم ومناحه وشخط ونطر وزعيق. طب وليه يا حزينه؟ دي بقى متشعلقه على ودن جوزها 24 ساعه، تفضل تزن. انا دي معرفش جوزوها ليه اصلا من البدايه. طلعت من بيت ابوها تاكسي رايح وتاكسي جاي وجاي علينا بخساره. دي عليها عين تفلقك نصين. سمي الله في قلبك والبسي نضاره يكحش وسطك زي ما انت قاطمه وسطنا. دي تلاقيها قاعده تاكل وتشرب وتملى التانك وسايبه بيتها يضرب يقلب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدا في الفيديو انزلوا تحت اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. موضوعنا النهارده مهم جدا وبسببه حالات الطلاق في الطالع ولا ارقام البورصه. قبل ما ندخل في الموضوع تعالوا كده معايا وشوفوا الفرق ما بين بيتين، بيت منور وبيت مظلم. يا ساتر يا رب. طيب تعالوا نشوف مع بعض البيت المنور ده منور ليه وازاي. اكيد مش لمبات فينوس الليد. السر في النور ده وجود زوجة فرفوشة وضحكية بتقلش وتنكد وداعم نفس الكل اللي في البيت، بتحول الحزن لفرح ومنورة لنفسها وللي حواليها. دي بقى جوزها يشيلها فوق راسه ويحطها في باترينا ازاز ويمشي يقول مراتي مفرفشانة ومدلعانة. طب تعالوا بقى نشوف البيت المظلم الحزين على عمره ده. هتلاقي بومه معششه فيه منك كده على الراجل عشت وعلى العيال وقلبها لهم غم ومناحه وشخط ونطر وزعيق، فتلاقي دايما في مشاحنات وشد وتوتر في البيت. طب وليه يا حزينه؟ طبعا عرفت موضوعنا بيتكلم عن ايه. الزوجه النكديه. الزوجه النكديه هي الزنانه والحنانه والأنانه والمنانه والشداقه والحداقه وعاشبه الدار. تعالوا معايا نشوف كل ست بتعمل ايه. الست الزنانه دي بقى متشعلقه على ودن جوزها 24 ساعه، شغاله زن. انا عايزه اخرج، انا عايزه الشيء الفلاني، اعمل لي سوي لي، وكله بالزن. وتفضل تزن لحد ما تركبه العصري. ليك الجنه يا حنفي. طيب الست الأنانة دي ما تلاقيش في قاموسها الا كلمه ياني، انا يا ظهري، انا يا مفاصلي، يا ضوافري، يا عظمك يا رضا. بتلحنها ولا الاستاذ عمر خيرت في زمانه. والراجل اللي جاي قرفان من شغله ما بيحبش الست الشكايه. اهدي ياما مسيره يمل منك مهما كان حبه ليكي. نيجي بقى للست الحنانه. انا دي معرفش جوزوها ليه اصلا من البدايه. طلعت من بيت ابوها تاكسي رايح وتاكسي جاي وجاي علينا بخساره. دي ما بتحنش غير لاهلها واصحابها وجيرانها وجيران الجيران وناسيه ابو ادم. طب وكان ليه من الاول يا فوزيه؟ نيجي بقى للست الشداقه. دي بقى بلوى من بلاوي الزمن، واخده في نفسها مقلب وفاكره نفسها شاكيره. كل يوم تسمع الراجل نفس الاسطوانه المشروخه. انت ما كنتش طول تتجوزني، انت ما كنتش تحلم بيا. انا كان متقدم لي الاستاذ الدكتور الطيار السفير المهندس فتحي الباب. انجلينا جولي هي في زمانها. وهي كان اقصى طموحها سيد بخ المكوجي. اتهدي واقعدي ما تنكديش على الراجل عشته. الست البراقه انا نفسي اعرف مصدر الحول ده عندها منين. دي بقى تتزوق لخلق الله وتيجي في البيت تطلع جعفر اللي جواها وتعصب الاشرب الاسود ولا اللي ميت لها ميت. ايه يا وليه مش كده؟ ده زي جوزك يعني. قبل ما نروح على المحطه الجايه مناديلكم وتعالوا ورايا. الست البكايه امينه رزق في زمانها اللي المفروض تركب بكر مناديل في ودانها، دموعها قريبه ولا شلالات الهند. اللي يقول لها صباح الخير تعيط. مش كده، امسحي دموعك يا امال واستهدي بالله، ما تنكديش على الراجل عشته بقى عايش في دراما بسببك. نيجي بقى للست الحداقه. دي عليها عين تفلقك نصين، عينيها مدوره ما تدخلش مكان الا
ما تجيب اجله. حتى جوزها ما سلمش منها. سمي الله في قلبك والبسي نضاره يكحش وسط زي ما انت قاطمه وسطنا. عاشبة الدار دي اللي تدخل بيتها تلاقيه عبارة عن عشة فراخ، حتى عشة الفراخ أحسن منه، عبارة عن مقلب زبالة. دي تلاقيها قاعدة تاكل وتشرب وتملى التانك وسايبة بيتها يضرب يقلب، مستنية فلبينية تطوف عليها تنضفه. وبعد اللي قلناه ده كله مش عايزينه يضلم؟ وليه يا ست الكل تنكدي على الراجل عشت وتجلبه الهم والزعل والخناق؟ ما في ايديكي تخلي البيت جنة، وجوزك له حق عليكي وولادك. بلاش دراما وبلاش مشاحنات على الفاضي والمليان. زي ما بتزعلي من ردة الفعل، ما تتحكمي انت في الفعل الاول من البداية، وهتلاقي ردة فعل تعجبك وعيشتكم هترتاح وهتنور زي البيت الجميل ده. يلا اشوفك في موضوع جديد، وهستنى رايكم في التعليقات. هل في حياتكم ناس بالشكل ده ولا لا؟ مع السلامة.